يا مساء الخير، يا مساء النور عليكم خياتي وحباباتي الغاليات متتبعات أم قصي، مرحبا بكم. قولوا بسم الله ونصلوا ونسلموا على رسول الله. وش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. كما راكم تشوفوا اليوم خياتي جيتكم بهذا la vidéo. اليوم خرجنا من الكوزينة شوية، من طياب من الحلوة. رانا مع تحضيرات العيد كيما انا كيما نتوما. قولوا لي واش راكم دايرين. اليوم كانت خرجه ال marché باش جراح. على بالكم باللي ما يحلاش العيد بلا ما نكونوا هكذا، بلا ما نزوروا هكذا الاسواق هذوما الشعبية كيما باب الواد، ساحة الشهداء، بن جراح. كنت رحت تانيك la rue حسيبه تانيك باش شريت حوايج لوليداتي من تما، وبصح كان الغاشي بزاف ما صورت لكمش تما. بصح في ال marché تاع بن جراح على بالي تحبوا المارشيات، ما نسيتكمش ان شاء الله. ديتكم هكذا تحوسوا معايا تشوفوا واش كاين واش ما كاش، تشوفوا الاسعار، الجبب، الصبابط، les sabots، السيكان، خمارات، bien sûr كل ما يهم المراة، الوليدات. كما راكم تشوفوا هكذايا معايا. ان شاء الله خياتي تعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم. ان شاء الله ما تنسونيش بلايكاتكم، تعليقاتكم الشابة. اللي ماهيش مشتركة معايا خياتي تشترك معايا باش يوصلها كل ما هو جديد. هذه هي خياتي، نقول لكم مع السلامة وعيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. يا تانا تيتي تبا تبا ماتا 100,000 100,000 100,000 تبا تاعت ماتا. هما 190. ماشي مليح، ماشي مليح. انا اللي غلط، ماشي مليح. بعدين يا حبيبتي بعدين. اسمع. شباب 100,000 شباب 100,000 كتير شباب 100,000 كل واحد. وانا ثاني نحشم بحالك 200. بصحتك نحشم بحالك 200. تقول لي دائما، تقول لي انا دائما انا. هشام 100,000 هشام. ومنا هذوما. 150. هاو فيهم les couleurs، كاين هكذا، كاين هكذا، كاين تاني لهيك هكاك عاملك. قلنا هادوما 150، 250 منا هادوما بجرة. هذيك 230. وكاين تاني تاع 150. شحال دير هكا؟ شحال هادي؟ انا 350. منا هذه ثاني 350 الاخ. كاينه واحدة اخرى. خير، وهذوك 170. هذوك 200,000، 200,000. 170 وهذوك 150. هادي. هذوك 350.